مساء الخير حبايبي. هقدم لكم الليلة فيديو هنشرح فيه ترانزستور. أنا بعتبره ترانزستور رائع جدا في الاستخدام، ممتاز جدا. القدرة بتاعته عالية، أمبيره عالي، الفولت بتاعه عالي. يعني الحقيقة هو ترانزستور بنستخدمه في تطبيقات كتيرة جدا. بيستخدم في دوائر الباور ودوائر الخارج الصوتي أو غيره. الحقيقة هو ترانزستور قيم ورائع فعلا في الاستخدام. 2N3055 ده رقم الترانزستور. الترانزستور ال 2N3055 هو ترانزستور NBN. يعني ترانزستور معنى انه NBN يعني الكوليكتور بتاعه بياخد جهد موجب بالنسبة للإميتر. الترانزستور لو تخيلنا ان انا هقسمه نصين، اللي هو زي الخط الاحمر كده، قسمته نصين بالظبط، يعني النصين قد بعض. بنلاقي ان الطرفين اللي هو البيس والاميتر مش في النص بالظبط، لا بيبقوا مرحلين مثلا جهة الشمال شوية. وده علشان خاطر التعرف على اطرافه. يعني لما حضرتك تحب تتعرف على اطرافه هتتعرف بالطريقة اللي انا بشرحها. هنتخيل ان هو مقسوم نصين بالظبط كده زي الخط الاحمر. بنلاقي ان الطرف اللي على الشمال اللي تحت هو البيس او القاعدة. الطرف اللي فوق هو الاميتر او المشع. الجسم بتاع الترانزستور هو الكوليكتور او الطرف الثالث للترانزستور. ده بينطبق على جميع الترانزستورات المعدنية اللي بالشكل ده، كله ينطبق على نفس. يبقى انا لما امسك الترانزستور واتخيل انه مقسوم نصين بالظبط كده من النص، بلاقي ان الطرفين اللي هم مثلا جهة الشمال، الطرف اللي تحت هو البيس واللي فوق هو الاميتر، وجسم الترانزستور كله المعدني يعتبر الكوليكتور. الترانزستور زي ما حضراتكم شايفين اللي على الشمال واحنا شرحناه، بينطبق عليه نفس الكلام، او نقدر نقول عليه البديل بتاعه اللي هو الترانزستور اللي على اليمين. تي اي بي 3055 هو نفس القدرة ونفس الكفاءة ونفس العمل، الاتنين زي بعض بالظبط. وده توزيع الاطراف على الترانزستور اللي على اليمين. الكوليكتور بيبقى في النص، اللي على الشمال القاعدة واللي على اليمين المشع. الترانزستور سواء المعدني اللي على الشمال او التاني اللي على اليمين بيوصل القدرة بتاعته او الفولتية بتاعته لغاية 100 فولت، يعني يتحمل حتى 100 فولت. الامبير بتاعه 15 امبير، وده يعتبر رقم كبير جدا بالنسبة للترانزستورات انه يتحمل حتى 15 امبير. الوات بتاعه او القدرة بتاعته 115 واط. طبعا ده ارقام جامدة جدا، عشان كده احنا بنقول ده ترانزستور رائع في استخدامه وفي الدوائر الالكترونية. علشان كده انا عملت منه انفرتر هشرحه لكم دلوقتي، وادى نتائج ممتازة جدا جدا. بالنسبة لموضوع التبريد، يعني لو انا احتجت اعمل له تبريد، دي شريحة من الالومنيوم اللي على الشمال، فيها نتوء من تحت كده، جزء من الألمونيوم بارز كده عامل نتوء لتثبيت اللوحة على الدايرة الإلكترونية. وبيبقى النتوء اللي موجود ده متوصل بالإرث أو بالأرضي بتاع الجهاز. وطبعا الأرضي بتاع الجهاز بيبقى هو تقريبا الطرف السالب. عشان كده نقول ان القطعة بتاعة الألمنيوم بتاعة التبريد ديت هتبقى كلها متوصلة بالطرف السالب او الارث بتاع الجهاز. بيبقى فيه 4 ثقوب موجودين للترانزستور ببنطة 4 ملي. يعني لو حبيت انا، طبعا هو التبريد ده بيتباع جاهز، لكن لو حبيت انا اصنع تبريد بيبقى زي ما انا بشرحه. هنا بنطة 4 ملي، بعمل 4 ثقوب. ونخلي بالنا كويس جدا من الحتة اللي انا شرحتها في اللوحة اللي فاتت، ان الطرفين اللي هم اللي في النص دول مش في النص بالظبط، لا مترحلين لتحت شوية، واخدين بالكم؟ يعني لتحت سنة كده، علشان يخرج منهم البيس والإميتر، ويبقى الجسم ده
هو الكوليكتور. طبعا الكوليكتور هنا بالنسبة للترانزستور ده بيبقى عليه جهد موجب، واتفقنا ان التبريد ده عليه جهد الارث اللي هو الجهد السالب، فمش معقول هنبقى موصلين موجب بسالب يعمل لي شورت ويعمل لي قفلة. علشان كده احنا بنضع قطعة من السيليكون او البلاستيك اللي هو اللي لونها ابيض، دي اللي تحت الترانزستور شايفينها اللي لونها ابيض تحت الترانزستور، دي بتبقى قطعة من السيليكون المرن اللي هو بيتحمل درجات الحرارة وفي نفس الوقت بيبقى عازل. بحطه تحت الترانزستور علشان اثبت عليه الترانزستور، ما يبقاش فيه تلامس مباشر ما بين جسم الترانزستور اللي هعتبره موجب وما بين قطعة الألمونيوم اللي بعتبرها سالب، ما يبقاش فيه شورت أو فيه قفلة بينهم. يبقى لازم بحط القطعة بتاعة السيليكون أو البلاستيك اللي موجودة وبتتقص بنفس الطريقة البيضاوية كده، يعني بتاخد نفس شكل الترانزستور زي ما هو مرسوم قدام حضراتكم. طيب فاضل عندي بقى تثبيت المسمارين الالاوز. هنا بيبقى فيه مسمار الاوز، مسمار صليبه كده الاوز بصموله، وهنا واحد تحت تاني زيه بالظبط. طيب لو انا ربطت هنا المسمار الالاوز هيبقى ملامس لجسم الترانزستور، وهي في نفس الوقت هيلامس لجسم التبريد يعني يعمل لي قفله. لا، هو الترانزستور قصدي المسمار الالاوز ده بيبقى حوالين منه مادة عازلة من البلاستيك، او نقدر نقول عليها زي مكرونة كده. عارفين المكرونة اللي هي يعني ايه؟ جسم مجوف من الداخل كده بلاستيك، بنسميه مكرونة. فبيبقى موجود جزء صغير جدا من البلاستيك بيتحط تحت المسمار، وبعد كده بحط المسمار هنا على الترانزستور بيبقى معزول تماما. على فكرة انا شرحت الكلام ده في احد فيديوهاتي بالتفصيل. اذا لما انا احط المكرونة اللي هي العازلة ديت على المسمار وبعد كده اربط المسمار بصمولة، هيبقى الترانزستور معزول تماما عن جسم التبريد الالومنيوم، يبقى كده يشتغل بكفاءة ومفيش عندي اي مشكلة. الدايرة اللي انا قلت لحضراتكم ان انا عملتها دايرة انفرتر، عملتها من الترانزستور اللي انا بشرحه في الفيديو بتاع النهاردة. طبعا الانفرتر انا مش هعيد الشرح بتاعه تاني، انا شرحته في الفيديو اللي قبل اللي فات. انا شرحت الانفرتر في الفيديو بتاعي اللي قبل اللي فات، وممكن احط لكم اللينك بتاعه في الوصف. بيبقى فيه مذبذب 4047 بيخرج لي منه نبضتين. هنا بنظبط المذبذب على 50 هرتز، بيخرج هنا على الطرف 10 والطرف 11. تردد بيخرج هنا احطه على الترانزستور البي سي 184 وده حافز، وهنا طرف 11 احط النص التاني من التردد على ترانزستور ياخد نفس الرقم بي سي 184، وبحط هنا 2 ترانزستور على كل فرع. الفرع اللي فوق احط 2 ترانزستور 2N 3055 اللي يتحطوا بالتوازي علشان ارفع القدرة، ويتحط هنا 2 تانيين بالتوازي، هنسمي ده ترانزستور 1 و2 وده 3 و4، يبقى 1 و2 متوصلين توازي مع بعض. نبص للتوازي بتاعهم بقى ازاي. انا بيخرج من الترانزستور الحافز اشارة على المشع على الاميتر، هقوم واخدها كده ومدخلها على قاعدة الترانزستور رقم 1 وادخلها على قاعدة الترانزستور رقم 2، يبقى انا خدت الاتنين كده اهوت بالتوازي. وهنا الإشارة اللي خارجة من الإميتر من الترانزستور اللي تحت هدخلها على قاعدة الترانزستور 3 وتدخل كده على قاعدة الترانزستور 4، يبقى أنا وصلت كده الإشارة على القاعدتين لواحد واثنين وعلى القاعدتين لتلاتة واربعة. الترانزستور 1 و2 الكوليكتور بياخد جهد موجب من المنبع من الترانس، وهنا برضو بياخد جهد موجب من المنبع. وبنلاحظ حتى ان الكوليكتور بتاع الحافز اللي هو البي سي 184 بياخد من نفس الجهد، يعني نقدر نقول ان الجهد ال 12 فولت اللي من الترانس هنا هيدي الكوليكتور هنا للترانزستور ده، والكوليكتور هنا للترانزستور ده، وللكوليكتور بتاع الترانزستور الحافز. التلاتة بياخدوا من ال 12 فولت من الترانس، والتلاتة اللي تحت هياخدوا برضو الكوليكتور، وهنا الكوليكتور وهنا الكوليكتور، التلاتة بياخدوا من ال 12 التانيين اللي في الترانس. يبقى انا لما ادخل على طرف الزيرو
طرف الزيرو هنا هدخل 12 فولت من المنبع، ال 12 هيدخلوا من الزيرو يخرجوا من ال 12 اللي فوق يغذوا التلاتة ترانزستور، ويخرجوا من ال 12 اللي تحت يغذوا التلاتة ترانزستور التانيين. طيب نيجي بقى هنا للإميتر بتاع ال 2N 3055، بياخد عن طريق المقاومة الصغيرة ديت أرضي سالب، وهنا برضو هياخد عن طريق الإميتر هنا والإميتر هنا، حطيت له مقاومة 1.2 أوم، بنعتبرها مقاومة فيوزية. ليه بقى؟ لو حصل شورت في الترانزستور 1 أو 3 لأي سبب ما، الدايرة ما تضربش، لا لكن المقاومة دي تضرب، يبقى بنسميها مقاومة فيوزية. وصلتها بين الأرضي اللي هو السالب وما بين الإميتر هنا والإميتر هنا. وبرضو المقاومة التانية هتتوصل بين الإميتر فوق والإميتر تحت، يبقى زي مقاومة فيوزية للحماية. كده يبقى دايرة الانفرتر هتخرج لي هنا على الملف السنوي اللي هو الخارج يعني 0 110 220. طبعا ال 110 انا مش بستخدمها، فهاخد من الزيرو 220 تيار اي سي متردد قيمته 220 فولت. دي الدايرة اللي انا هعملها العملية علشان خاطر اقدر انفذ المشروع بتاعي. يعني لو حضرتك قدرت تصورها بالمنظر ده وتطبعها هتطلع نفس الدايرة، او لو رجعت للبرنامج اللي انا شرحته اللي هو السيركت ويزارد وبدأت تجمع العناصر زي اللوحة اللي فاتت كده، تجمع العناصر على البرنامج وبعد كده تديله أمر تحويل العناصر للوحة مطبوعة برينتد سيركت، هيطبعها لك أو هيطلعها لك بالمنظر ده، تبدأ تطبعها وتبدأ تنفذ عليها المشروع بتاعك. طيب نحط بقى العناصر هنا على الدايرة علشان ناخد عنها فكرة. دي الدايرة اللي هتطلع من البرنامج السيركت ويزارد، طالعه المنظر ده. عندي هنا الاي سي ال 4047، وهنا طبعا شويه المقاومات اللي هم موجودين. عندي المستطيل ده اللي هو البي سي 184 الحافز، وهنا التاني الحافز التاني. الحافز الاولاني ده بيغذي الاثنين ترانزستور اللي فوق اللي هو 1 و2، والحافز اللي هو الترانزستور ده بيغذي الاثنين اللي تحت الثلاثه و4. لو نبص هنا مثلا على الخرج بتاع الحافز هنلاقيه واصل. الخرج هنا على فكرة بيبقى على الاميتر بالنسبة للبي سي 184، يعني انا اللي انا بشاور عليه ده الاميتر، هيطلع كده يدي للبيس بتاع الترانزستور 1 ويعدي من الكوبري ده كده ويوصل للبيس الترانزستور التاني. ونيجي هنا للإميتر بتاع الحافز اللي تحت، هيخرج هنا إشارة للبيس بتاع الترانزستور 3 ويخرج هنا إشارة للبيس بتاع الترانزستور 4. إذا البيس هنا في 2 والبيس هنا في 1 هياخدوا الاتنين من الحافز، وهنا البيس في 3 و4 هياخدوا من الحافز بتاع الترانزستور التاني. هنا بقى بنلاحظ دول الثلاث اطراف اللي على اليمين اللي هم بتوع الترانس ال 12 0 12. لو نلاحظ الطرف الزيرو اللي في النص هنلاقيه جاي من المنبع كده، لان هنا داخل البطاريه 12 فولت الموجب وهنا السالب، يعني هنا اطراف البطاريه ده السالب وده الموجب. الموجب ماشي كده وداخل هنا على الزيرو بتاع الترانس، الزيرو يطلع لل 12 الاولانيه، يعدي كده يدخل على جسم الترانزستور يعني على الكوليكتور، ويقوم الكوليكتور ده يدي للكوليكتور التاني ويدي للكوليكتور بتاع الحافز. نمسك ال 12 التانيين هيدخلهم على جسم الترانزستور رقم 4، وبعدين يعدي على عن طريق طبعا جسمه المعدني، يعدي على الترانزستور التاني اللي هو رقم 3 ويدخل كده على الترانزستور الحافز اللي هو البي سي 184. يبقى انا غذيتهم كده بال 12 فولت، يبقى كده الدايره بتاعتي ممتازه وشغاله حلوه جدا جدا ما فيهاش اي مشكله. دي الدايرة بعد ما انا عملتها، دايرة سهلة جدا، وصدقوني حاولوا تجربوها هتلاقوها تدي نتائج ممتازة جدا. هنا عندي الاي سي ال 4047 اللي هو المذبذب اللي بيخرج لي ال 50 سايكل مع
المكثف الورقي البرتقاني ده والمقاومة المتغيرة، الاتنين دول عشان يظبطوا لي الهرتز او التردد ال50. عندي هنا طبعا هنا في بخفض التيار زي ما شرحت في الدايرة قبل كده لحوالي 8.2، ال 12 بخفضهم ل 8.2، اغذي بيهم الدايرة المتكاملة. ارجعوا للفيديو بتاعي. فهنا انا باخد الطرف الموجب، وهنا في زنر يثبتهم عند 8.12 8.2 علشان خاطر يغذي بيهم الاي سي. لكن خلي بالكم ال 12 فولت اللي جايين من البطاريه بيدخلوا على الترانزستورات هنا مباشره من غير تخفيض. طب امال التخفيض ده انا بعمله ليه؟ عشان الاي سي. الاي سي دي بتتغذى ب 8.2 فولت، فبخفضها عن طريق الزنر اللي موجود قدام حضراتكم والمقاومه ديت. انا حطيت هنا برضو كده، ممكن حضرتكم تضيفوه او من غير اضافة، ليد صغير علشان ينور، اعرف ان الدايرة شغالة. بنلاحظ هنا بقى طبعا خلي بالك ان هنا البرنامج، يعني لو رجعنا للصورة اللي فاتت، البرنامج هيطلع لك الاخرام دي مظبوطة. الفتحة او الثقب بتاع البيس والثقب بتاع الاميتر تمام التمام. نيجي بقى للثقبين بتوع جسم الترانزستور، هنلاقيهم اكبر شوية، اكبر في الحجم. الثقبين بتوع البيس وبتوع الاميتر بيبقوا 1 ملي، لكن الثقبين بتوع جسم الترانزستور للتثبيت هيبقوا 4 ملي. يبقى حضرتك هتخرم هنا خرمين 4.4 ملي علشان الترانزستور. هنا نفس الحكايه. هتقول لي طيب تتعامل ازاي؟ هقول لك سهله جدا. انت هتعمل ثقبين للبيس والاميتر، تمام، وهتقوم مدخل الترانزستور في مكانه. هيدخل هنا في البيس، والابره بتاعت البيس هتدخل هنا، والابره بتاعت الاميتر هتدخل تحت. يبقى كده الترانزستور اتثبت. اصبح في عندك ثقبين هنا بتوع الجسم المعدني بتوع الترانزستور. حط بنطه في الثقب ده 4 ملي وخرم اللوحه، وحط هنا الشنيور بتاعك 4 ملي، بونت 4 ملي وخرم هنا، يعني من خلال الحديد بتاع جسم الترانزستور نفسه. نبص للوحة كده اهوت. انا هنا حطيت الشنيور في الفتحة ديت ببونت 4 ملي وخرمت، وهنا نفس الحكاية ادي 2، وهنا نفس الحكاية، وهنا نفس الحكاية للأربعة ترانزستور ثقبت ببونطة 4 ملي، مفيش عندي مشكلة. وزي ما قلت بونطة 4 ملي. بعد كده بقى انا رحت جايب ايه بقى، مش هحط هنا بقى مسامير الاوز يعني معلش، تاخدوا خبرة مني كده. انتوا عارفين البرشام اللي هو بيتحط في الشنط والحزمة والحاجات دي؟ انا عندي منه مكنة صغيرة كده، فرحت هنا مبرشم ببرشامة الشنطة اللي بتتحط في الشنط او بتتحط في الحزمة او كده. ورحت هنا برضو عامل نفس الحكاية، كل ترانزستور اديتها برشامتين بالمكنة بتاعت البرشام. مش مكنة البرشام الالومنيوم، لا، ده برشام زي بتاع الشنط، مش برشام ألمونيوم بتاع الألمونيوم اللي هو اللي بيعملوا منه الألوميتال، لا لا، ده حاجة تانية خالص. ده برشام بيتباع عند بتوع المصنوعات الجلدية، بتوع الأحذية وبتوع الشنط وكده، تلاقي عنده البرشام ده. فأنا هنا عندي البرشام وعندي مكنة صغيرة كده، فرحت مبرشم هنا برشامتين على الترانزستور، أصبح ماسك في المكان بتاعه. وهنا نفس الحكاية، وقدم العمل يعني ممتاز جدا جدا جدا. كده نروح لجزء عملي كده علشان نكمل الفيديو بتاعنا. نستكمل الفيديو بتاعنا. ده الترانزستور اللي احنا اتكلمنا عنه 2N30 55، يمكن ما هنلاقي مكتوب عليه اهوت 3055، كلهم طبعا زي بعض. 2N3055. لو نلاحظ هنا هنلاقي ان الطرفين البيس والاميتر مش في النص بالظبط، مترحلين فوق سنة. طيب بنمسك الترانزستور زي ما هو كده،
اللي على الشمال ده يبقى البيس، واللي على اليمين يبقى الاميتر، والجسم ده يبقى الكوليكتور. بنيجي هنا على قطعة التبريد زي ما شرحناها. في نتوء هنا موجود، وهنا نتوء للتثبيت، لتثبيت اللوحة كده في الدايرة بتاعتنا. هنلاحظ برضو ان الفتحتين اللي هما اللي في النص دول مترحلين تحت شوية، مش في النص تمام، علشان الكلام اللي احنا شرحناه بتاع الترانزستور. فلما امسك الترانزستور كده اهوت، يبقى نحطه كده اهوت في الوضع السليم، ولو قلبنا وظبطنا الطرفين اللي في النص هنلاقي اهوت، اقربها لكم شويه، ظبطنا الطرفين اللي في النص بالظبط، يبقى اطراف التثبيت كده اتظبطت اهي، مظبوط كله قدامكم. طيب لو انا غلطت وقلبته، لو انا قلبته كده وحطيته بالمقلوب اهو، حطيته مقلوب واجي اقلب كده، لو انا ظبطت الطرفين اللي في النص، بصوا بقى اطراف التثبيت هربت. فين هي اطراف التثبيت؟ بصوا عملت ازاي. انا هنا في النص مظبوط، لكن بصوا هنا طرف التثبيت راح فين، وهنا طرف التثبيت. عشان كده بقول لكم لازم الترانزستور يتحط كويس، ما يتحطش مقلوب، علشان خاطر الخاصية دي. طيب الدايرة اللي انا عملتها اهيت، الدايرة شغالة بكفاءة عالية جدا جدا جدا، ما فيهاش اي مشكلة. ده المذبذب اللي هو ال40 47، وادي الاربع ترانزستورات اللي احنا شرحناهم، ودول الترانزستورات الصغيرة دول اللي هم الحافز بي سي 184. وعندي هنا الزنر والمكثف ده علشان يخفضوا لي الجهد عند 8.2 للاي سي. وهنا حطينا الثلاث بنات دول علشان ادخل عليهم الترانس اللي هو 12 0 12. طيب نلاحظ بقى هنا التثبيت بتاع الترانزستور. بص تثبيت الترانزستور ثبتناه برشام اللي هو بيستخدموه بتوع المصنوعات الجلدية في الأحزمة والشنط والحاجات دي، برشامتين هنا. ولو بصينا عليهم من الظهر اهوت، ادي برشامة وادي برشامة. طبعا خلي بالكم البرشامة هنا ملمسة للتراك النحاس اللي هو بتاع اللوحة نفسه، وهنا الترانزستور التاني، وادي الطرف بتاع الترانزستور التاني. نبص فوق، ادي 2 بتوع الترانزستور نمرة 3، وده الترانزستور رقم 4. 4 البرشامة هيت ملمسة للتراك النحاس اهوت، لازم تلمس للتراك النحاس عشان توصل اهو. ومن الناحية التانية اهي برشامة من اللي بنستخدمها في المصنوعات الجلدية، موجودة عند بتوع الشنط والأحذية وكده، بنلاقي البرشام ده وتبرشم. وطبعا موصلة هي بتبقى نحاس، بتوصل كويس جدا. ودول الترانزستورات الحوافز بي سي 184. وهنا زي ما قلنا 2N 3055 الاربع ترانزستورات والتوصيله بتاعه الترانس. طيب نجيب بقى الترانس بتاعنا، قصدي اللمبه يعني، ترانس والترانس واللمبه اهمت، هوريهم لكم الاثنين اهمت. ادي اللمبه، بوصل الطرف الاسود ده اللي هو ال 12 الاولانيه، والطرف الاسود الثاني ال 12 الثانيه اهو. وصلت كده 12 12 12 12. فاضل الزيرو اللي هو الطرف الاحمر، نحطه في النص. انا عامل حساب كل حاجة يعني. كده انا وصلت الترانس باللمبة بتاعته للدايرة. نجيب البطارية بتاعتنا اهيت، وناخد هنا الدخل بتاع الدايرة. انا عملت هنا مشبكين، واحد احمر وواحد اسود. الاحمر هوصله بالموجب اهو، موجب البطارية، والاسود هوصله بسالب البطارية. كده انا وصلت الاتنين. طبعا الليد هنا نور، وادي اللمبة منورة. كده الدايرة شغالة ومفيش اي مشكلة اهو.
اللمبة منورة. بص انا لو فصلت البطارية اللمبة طفت، لو وصلت البطارية اللمبة شغالة اهو. طبعا بتمنى ان الدايرة تكون عجبتكم، وفكرة الترانزستور الرائع ال 2N30 55 تكون الفكرة بتاعته يعني وصلت لحضراتكم. ارجو انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو، وبشكر حضراتكم جدا، وانا مستني اي استفسار او اي سؤال اكتب لي تحت الفيديو، وانا هجاوب على حضرتك زي ما انتم متعودين. انا بجاوبكم على كل الاسئلة، وأنا دايما تحت أمركم، وبشكر حضراتكم جدا. ألف شكر.